السلام عليكم واهلا وسهلا بكم في حلقه جديده من حلقات فيكس فيلم وفيكس. النهارده احنا بنتكلم عن مسلسل 6 شهور. مسلسل 6 شهور هو احد الاعمال اللي تم عرضها مؤخرا على منصه واتشيت، ودي تعتبر البطوله الاولى لنور النبوي في الاعمال الدراميه. بس قبل ما نبدا الحلقه ما تنساش تعمل لايك للفيديو وتشترك في القناه عشان يوصلك كل جديد احنا بنقدمه، ويلا نبدا الحلقه على طول. مسلسل 6 شهور من بطولة نور النبوي ونور إيهاب وسلوى محمد علي ومراد مكرم، ومن تأليف عمرو أبو زيد وأحمد هشام في أول تجارب ليهم في التأليف، وبرضه من إخراج مصطفى سولي، ودي أول تجربة برضه مصطفى سولي في الإخراج. مسلسل 6 شهور بيتكلم عن مراد ولطيفة اللي بتقدمه لوظيفة سيلز في أحد الشركات العقارية الكبرى، وبيتم تحديد مدة 6 شهور اللي يحقق فيهم التارجت هو اللي هيكمل في الوظيفة. العمل هنا قربنا من الشخصيات بشكل أعمق من خلال عرض الحياة الشخصية عند مراد، خريج الهندسة المتفوق اللي رفض التعيين في الجامعة وقرر إن هو يشتغل على مشروعه الخاص اللي بيمثل له شيء شخصي، وده بسبب الحادثة اللي حصلت لوالده أدت لوفاته. شخصية لطيفة البنت اللي بسبب طلاق أبوها وأمها عمل لها حالة من عدم الاتزان وخلاها تلجأ للكذب في معظم أمور حياتها. فهنا العمل دخلنا في حياة الشخصيات بشكل أعمق عشان يكسر الحاجز ما بينك وما بين الشخصيات، ويخليك يحصل عندك حالة من الفضول إنك عاوز تعرف إيه اللي هيحصل للشخصيات ديت. وده بسبب إن العمل بيتعرض على منصة، وإن جمهور العمل الأكبر هو فئة الشباب، والعمل ده معمول لهم وبيتكلم عن العلاقات عندهم عاملة إزاي. من الحاجات الحلوة في العمل برضو الأدوار المساعدة ليها دور كبير قوي في عمل زي دوت. فمثلا من الشخصيات اللي عملت أدوارها حلوة جدا في العمل دوت مروان فارس أو شخصية روني صديق مراد، الشخصية اللي بتكسر حالة الجدية اللي موجودة عند البطل في معظم المشاهد بتاعته. مروان فارس قدم شخصية حلوة جدا، اللي هو دخل البطل في مشاكل كتير من غير قصد، وكان هدفه الرئيسي إن هو يساعده بحكم إن هما أصدقاء من الطفولة. وكمان الوظيفة اللي كان بيشتغلها روني في العمل وهي وظيفة موظف الصحة اللي مسؤول عن تسجيل المواليد والوفيات. طريقة التعامل بتاعته في الوظيفة دي، الطريقة الكوميدية اللي كان بيمارس بيها الوظيفة بأن هو كان مخصص يوم للمواليد ويوم للوفيات، واعتراضه الدائم على أسماء الأطفال اللي بيتم تسجيلهم حديثا. الأكيد هنا إن روني أو مروان فارس قدم شخصية بشكل جيد جدا، قدر إن هو في أغلب المشاهد يخطف الكاميرا ويخطف عينيك بأنك تشوف هو دايما بيعمل إيه أو عايز يعمل إيه. وبرضه من الأدوار الحلوة جدا في العمل هي شخصية ميشيل ميلاد، شخصية موظف الاي تي اللي كان موجود في الشركة. موظف الاي تي اللي كان متردد دايما باستمرار في كل حاجة، في أتفه الأمور كان متردد، وبصراحة هو قدم الشخصية ديت بشكل حلو قوي في العمل دوت. دي فعلا من أحلى الشخصيات اللي انت هتقابلها في العمل. وبرضه من الأدوار الحلوة في العمل شخصية مصطفى محمود أو شخصية سعد بتاع البوفيه. الشخصية دي على قد ما تبان ان هي شخصية ملهاش لازمة في المسلسل، بس الشخصية ديت قدر مصطفى محمود ان هو يخليها من الحاجات الأساسية في العمل، واللي يخليك فعلا تبقى حابب انك تتفرج على العمل. شخصية زي شخصية سعد بتاع البوفيه اللي موجودة في المسلسل. شخصية سعد اللي بتتقدم هنا في العمل قدر ان هو يخطف الكاميرا حتى لو ملوش كلمة في المشهد او ملوش كلام في المشهد، هو خالق لنفسه عالم خاص بيه. قد زي ما يكون المشهد ماشي بس هو سارح في ملكوته، ليه شخصية هو مسستمها ومركبها وباني عليها حاجات كتير، قادر بكلمة واحدة يخطف المشهد. مسلسل 6 شهور من الأعمال الجيدة اللي معمولة عشان تعرف ناس كتير إن في جيل طالع من الشباب طريقة تفكير جديدة وطبيعة حياة جديدة وطريقة شغل جديدة، وليه أسلوب غنى مختلف، وده بان في الأغاني اللي معمولة في المسلسل. بصراحة أغاني المسلسل حلوة جدا جدا جدا. الأغاني اللي معمولة لليكزيس في المسلسل حلوة قوي، بتعبر عن المسلسل بشكل حلو قوي، وبتعبر عن الشخصيات اللي موجودة في العمل وهي حابة تقول إيه أو بتفكر إزاي. من الحلو في العمل إن المسلسل 10 حلقات مفهوش أي نوع من الملل، بالعكس المسلسل لذيذ جدا وبسيط جدا برؤية إخراجية جديدة جدا. ده يخلينا نفكر إن الأعمال اللي بيتم تقديمها على المنصات دي المسلسلات اللي هي 8 حلقات أو 10 حلقات دي فرصة كبيرة إن احنا نشوف مواهب جديدة من الشباب سواء في التأليف أو في الإخراج بيتم تقديمهم من خلال الأعمال اللي بتتعمل للمنصات ديت.
فلو انت او انتي من الناس اللي بيتابعوا الاعمال بتاعه المنصات وبيحبوها، ما تنساش تكتب رايك تحت في الكومنت، وتعمل لايك للفيديو وتشترك في القناه عشان يوصلك كل جديد احنا بنقدمه. سلام.